السلام عليكم. اليوم في هذا الدرس غادي نشوفوا ان شاء الله فورما دي نومبر. اولا غادي نشوفوا هاد لي فورما فين كاينين، ثم غادي نشوفوا التطبيق ديال اهم هاد لي فورما. الوغ هنا في مني اكوي عندنا جروب نومبر، وهنا عندنا الفوق اون ليست ديغولونت اللي فيها لي فورما دي نومبر. هنا عندنا دو فورما بار ديفو، فورما كونتابيليتي اي فورما اون بورسونتاج. إلا كليكيت على هاد البتيت فلاش عندنا لا دوفيز en euros ou en dollars. وهنا عندنا autre format de comptabilité إلا بغينا une autre devise. ونفس الشيء كاين في une fenêtre اللي تندخلوا ليها من هاد لو بوطون اللي في لو كوان. ثم كاين هنايا سيباراتور دي ميليي، وهنا إلا بغينا نزيدو une décimale، وهنا إلا بغينا نقصوها. وهاد الشيء كله كاين في هاد لا فenêtre. وفي هاد لا فenêtre اللي كيهمنا حنا هو لا كاتيجوري نومبر. اما لي زوطخ كاتيجوري فيهم الديتاي ديال هاد لي زوطخ جروب ديال الموني اكاي. وهاد لا فenêtre نقدروا ندخلوا ليها من اي سيلول. دونك الا سيليكسيونيت اون سيلول وكليكيت في لا بارتي دروات ديال لا سوري كيخرج لينا هاد لو منيو، كنسيليكسيوني فيه فورما دو سيلول وكتخرج لي لا ميم فenêtre. دابا غادي نشوفوا التطبيق ديال هاد لي فورما. انا وجدت ان طابلو اللي غادي نخدموا فيه. هنا كتبت تو لي فورما اللي كاينين في لا فenêtre واللي غادي نشوفوا وحده بوحده. والتذكير لي سيلول ديال اون فوي كلهم عندهم باغ ديفو لو فورما ستاندار. هنا في كولون ستاندار غادي نكتبوا ان نومبر، وكيف كتلاحظوا ما كاينش اسباس ما بين لي شيفر. هذه هي فورما ستاندار، ولكن الا بدلت فيها شي حاجه بحال مثلا الا درت سيباراتور دي ميليي غادي تبدل لا فورما ديالها. غادي نرجعها كي كانت ستاندار. دابا غنمشيو لهاد لا كولون وغنكتبو ان نومبر وغنديرو ليه فورما نومبر. دونك يا اما غادي نجيو لهاد لا ليست ديغولونت ناخدو نومبر هنا، او لا غادي نمشيو لهنايا كليكيو على هاد البوتي بوطون تخرج لنا هاد لا فenêtre ونسيليكسيونيو هنايا نومبر. وهنا في اكزامبل كيعطينا كيفاش غادي تكتب لو نومبر. هنا كاين لو نومبر دو ديسيمال، كنقدروا نزيدو لو نومبر ديال لي ديسيمال اولا نقصوهم. هنا غنخليو جوج. هنا utiliser le séparateur de milliers بحال هاد لو بوطون تنكليكيو عليه الا بغينا نسيباريو ما بين لي ميليي. هنا الا بغينا لي نومبر نيجاتيف تكتبوا لنا بأون اوتر كولور، دابا نشوفوها من بعد ونديرو اوكي اي فوالا. دابا غنشوفو فورما مونيتير. غنكتبوا ان نومبر ونجيو لهاد لا فenêtre باش نشوفو لو ديتاي. فورما مونيتير. هنا في اكزامبل عندنا لو نومبر كيفاش غيبان. هنا في هاد الفورما مونيتير تنقدروا نتحكموا في لو نومبر دو ديسيمال، نقدروا نزيدو او ننقصوا. وعندنا لو سامبول يعني لا دوفيز، الا بغينا نديرو الاورو او لا مثلا حنا بغينا نديرو لو درهم ماروكان. هنا تنكتب ام تنكليكي عليها وتندير اوكي. دابا غنشوفو فورما كونطابيليتي. غادي نكتبو ان نومبر وغنديرو ليه فورما كونطابيليتي. فورما كونطابيليتي تقريبا ما كاين حتى شي فرق ما بينها وما بين مونيتير الا في لي نومبر نيجاتيف. الا رجعنا للمونيتير تنشوفوا ان عندنا هنا امكانيه باش لو نومبر نيجاتيف يكون بأون اوتر كولور، alors que كونطابيليتي ما عندناش هاد القضيه. غنديرو اوكي اي فوالا. دابا غادي نشوفوا لي نومبر نيجاتيف. غادي نكتبوا في هاد لي دو كولون دي نومبر نيجاتيف اي بوزيتيف، ثم غادي نديرو ليهم ان فورما باش لي نومبر نيجاتيف يتكتبوا اوتوماتيكمون بالاحمر. هنا في لا كولون نومبر غادي نديرو هاد الفورما نديرو اوكي.
alors كنلاحظوا بان لي نومبر نيجاتيف ولاو باللون الاحمر بلا لو سين موان. بالنسبه لا كولون مونيتير غادي نديرو ليها ان اوتر فورما، نجيو هنا ونسيليكسيونو هادي. دابا تيبانو لنا لي نومبر نيجاتيف بالاحمر وكاين معاهم لو سين موان، وهاد العمليه كاينه غير في دو فورما، فورما نومبر اي فورما مونيتير. alors دابا غنشوفو لي دات. alors هاد لا سيلول عندها فورما ستاندار، غادي نكتبو فيها اون دات. alors تبدلات ليها اوتوماتيكمون لا فورم ديالها ولات اون دات. الا جينا لهنا لهاد لا ليست ديغولونت غنلقاو دو فورما اللي حاطين لينا هنايا اون دات كورت و اون دات لونغ. alors غادي نكليكي على دات لونغ، عطاتنا هاد الشكل لان لا لارجور ديال لا كولون ما واسعاش، غادي نوسعوها اي فوالا. الا ما عجبتناش هاد الفورما وبغينا نبدلوها تنمشيو لهاد لو بوتي بوطون هنا وتنجيو هنا كاينين بليزيور فورما، نعزلو منهم شي وحده وتتكليكيو عليها وتتشوفوا في هنا في اكزامبل لا فورم ديالها ومن بعد كديروا اوكي. بالنسبه لي زور نفس الشيء، غادي نكتبوا مثلا 12 30 minutes 3 secondes ونمشيو لفورما سيلول كاتيجوري اور، وهنا في تيب كاينين بليزيور فورما، نختاروا اللي بغينا ثم نديرو اوكي. نكتفيو بهذا القدر ونكملوا في الجزء الثاني ان شاء الله. الى اللقاء.